نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم. مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات تعليم اللغة العربية تحت إشراف أكاديمية الجوهري. موضوعنا اليوم أسئلة وأجوبة عن المدينة. هذه الأسئلة وأجوبة متعلقة بالمدينة. مدینہ جمعها مدن و مدائن شہر. یہ سوالات اور جوابات شہر کے متعلق ہیں، یعنی آپ اپنے شہر کے بارے میں عربی میں وضاحت کیسے کرتے ہیں، کیسے سوال کرتے ہیں. جیسے من ایت مدینۃ انت، من ایت مدینۃ انت، آپ کون سے شہر سے ہیں. من ایت مدینۃ انت، آپ کون سے شہر سے ہیں. انا من هذه المدینہ، جی ہاں یعنی میں اس شہر سے ہوں. من ایت مدینۃ انت یعنی هذا السؤال یعنی فيه انت تسأل عن اصل صدیقك، یعنی من أين أنت، من أين أنت. والجواب يعني أنا من هذه المدينة يدل على أنه ينتمي يعني إلى المدينة التي الآن هو فيها، إلى المدينة التي الآن هو فيها، وهذا الجواب يدل على أنه ينتمي إليها. هل أصلك من هذه المدينة؟ هل أصلك من هذه المدينة؟ نعم أصلي من هذه المدينة. هل أصلك من هذه المدينة یعنی الاصل، کیا آپ کی اصل اسی شہر سے ہیں. هل أصلك من هذه المدينة یعنی اصل هذا السؤال يعني يتعلق بأصل العائلة، يعني عائلتك من أي مدينة تتعلق. هذا يقول هل أصلك من هذه المدينة، یا آپ اصل میں اسی شہر سے ہیں. نعم أصلي من هذه المدينة. بعض الأحيان يعني الإنسان لا يكون أصله من المدينة التي هو يسكن فيها، بل أصله يعني يكون من مدينة أخرى، فلهذا السبب هو يقول هل أصلك من هذه المدينة أم من مدينة يعني أخرى. لا، أصلي من مدينة مثلا بشاور. أين تقع مدينتك، أين تقع مدينتك. هذا السؤال يعني متعلق يعني عن الموقع الجغرافي للمدينة، يعني في أي جهة وفي أي مقام تقع مدينتك. تقع مدينتي في إقليم السند، في إقليم خيبر بختونخوا، في إقليم بلوچستان، في إقليم بنجاب. كيف الطرق في مدينتك، كيف الطرق في مدينتك. الطرق جمع طريق، سبيل. في هذا السؤال وهو يسأل عن حالة الشوارع والطرق، يعني هل هي واسعة نظيفة حديثة أم قديمة أم ضيقة منظمة وغير منظمة. كيف الطرق في مدينتك. الحمد لله الطرق في مدينتي واسعة وجميلة. الطالب يجيب حسب وصف مدينته، یعنی الطرق راستے فی مدینتی میرے شہر میں واسعہ، واسعہ ضد ضیقہ، وجمیلہ جمیلہ ضد قبیحہ کشادہ اور خوبصورت. الطرق فی مدینتی ضیقۃ وغیر مبلطہ. الطرق فی مدینتی ضیقۃ وغیر مبلطہ. کل کے سبق میں آپ نے پڑھا تھا نا بلاط، بلاط ٹائل، تو اس کو کہتے ہیں بلت یبلت تبلیت چمکانا، یعنی زبردست جو ہے نا وہ بلات یعنی پکا، پکا کرنا.
وغیر مبلطہ یعنی پکا نہیں ہے، کچا ہے. ضیقہ تنگ، ضیقہ کی ضد آتی ہے واسعہ، واسعہ کشادہ، ضیقہ تنگ. وغیر مبلطہ یعنی پکا نہیں ہے، اس کو آپ محفرہ بھی کہہ سکتے ہیں ہا کے ساتھ، محفرہ کڈے والا، محفرہ. یا اگر آپ کہتے ہیں کہ بھئی وہ زبردست چمکا ہوا ہے تو یطرق فی مدینتی واسعۃ ومبلطۃ وجمیلۃ. حل مدینتک جمیلہ، کیا آپ کا شہر خوبصورت ہے؟ حل مدینتک جمیلہ یعنی یسأل الطالب عن صفة الجمال في مدينته. أنت تسأل، مثال أنت تسأله عن صفة جمال مدينته. نعم هي جميلة جدا، هي يعني مدينتي جميلة جدا يعني كثيرا. ما هي الأماكن الترفيهية في مدينتك؟ ما هي الأماكن الترفيهية في مدينتك؟ هذا يسأل عن أماكن الترفيه، يعني الأماكن التي الإنسان يذهب فيها ويتنشط فيها يقال لها الأماكن الترفيهية. الأماكن الترفيهية تفريحي مقامات. الأماكن جمع مكان. في مدينتي حديقة الحيوانات. في مدينتي حديقة، حدائق، الحيوانات حیوان معنی چڑی، حدیقہ جس میں جو ہے وہ چڑیا گھر اس کو آپ کہتے ہیں، اس میں مختلف حیوان ہوتے ہیں. وساحل البحر، ساحل البحر شاطئ البحر سمندر کا کنارہ. والمتحف الوطنی، ساحل جمع سواحل ومتحف جمعها متاحف. والمتاحف والمتحف الوطنی قومی میوزیم. حل فی مدینتک محطۃ القطار، کیا آپ کے شہر میں ریلوے اسٹیشن ہے؟ المدینتک محطۃ القطار. المحطة يعني المكان الوقوف، المكان الذي يقف فيه السيارات والحافلات وكذلك والقطار يقال له محطة. وأما مكان الوقوف للطائرة يقال له مطار، airport. كبرى يعني أكبر للقطار. هل تحوي مدينتك مطارا للطائرات؟ تحوي، حوا يحوي معناها هل تشتمل، هل تشتمل مدینتک مطارا للطائرات، کیا آپ کے شہر میں جو ہے نا جہازوں کے لیے ایئرپورٹ ہے؟ مطار ایئرپورٹ، طائرات جمع طائرہ. نعم فی مدینتی مطار دولی، مطار ایئرپورٹ دولی انٹرنیشنل، مطار دولی، مطار دولی. یا آپ کہیں گے مطار وطنی قومی ایئرپورٹ، مطار دولی انٹرنیشنل ایئرپورٹ جہاں پر مختلف ممالک کی جہاز اتریں. کیف الجو فی مدینتی، موسم کیسا ہے؟ الجو فی مدینتی حار فی الصیف ومعتدل فی الشتاء. الجو موسم فی مدینتی حار فی الصیف ومعتدل من الاعتدال فی الشتاء. الجو في مدينتي شديد الحرارة في الصيف وشديدة البرودة في الشتاء. الجو في مدينتي شديد الحرارة في الصيف وشديدة البرودة في الشتاء. كيف الوضع الأمني في مدينتك؟ الوضع الأمني، كيف الوضع الأمني؟ يعني في هذا السؤال يعني أنت تسأل عن الأمن والأمان، عن الاستقرار الأمني وراحة السكان، وعن الحالة الأمنية. كيف الوضع الأمني، كيف الحال الأمني، كيف الحالة الأمنية في مدينتك؟ الحمد لله الوضع الأمني مستقر. الوضع الأمني مستقر. استقر يستقر استقرار يعني برقرار. الوضع الأمني مستقر. نص في المدينة. أولا لازم على كل طالب
أن يحفظ هذه الكلمات والأساليب، لأن كل منها عادة نحن نسأل أصدقاءنا وزملائنا عن مدينته، ويسألنا الناس عن مدينتنا وعن حالتها وعن جمالها وعن طريقها وعن حالتها الأمنية وعن جوها. لازم علينا أن نحفظ هذه الأساليب ونستعملها فيما بيننا كي نتقن عليها إتقانا كاملا، كي نتقن بها ونحفظها. هذا نص صغير في المدينة، مثلا أعيش في مدينة كبيرة، عاش يعيش عيشا. أسكن في مدينة كبيرة جوها معتدل في الشتاء وحار في الصيف. جو موسم معتدل في الشتاء يعني في فصل الشتاء موسم سرما، وحار في الصيف فصل الصيف موسم گرما. ومكتظة بالسكان، مكتظة يعني مملوءة بھرا ہوا، اکتظ یکتظ اکتظاظا بھرا ہوا ہونا، جیسے اکتظ یعنی اکتظ الشارع بالسیارات، اکتظ الصف بالطلاب، اکتظ المسجد بالمصلین، بھر جانا. سكان جمع ساكن، سكن يسكن سكونا، تقع على ساحل البحر، تقع وقع يقع وقوعا على ساحل يعني تقع مدينتي على شاطئ البحر، سمندر کے کنارے. طرقها واسعة ومنورة وعليها جسور ضخمة. جسور جمع جسر، جسر يقال پل جس میں گاڑیاں چلتی ہیں اس کو کہتے ہیں جسر. ضخمة یعنی کبیرہ، وعليها یعنی وعلى مدینتی جسر ضخمة، جسر ضخمة. وفي مدينتي أسواق تجارية كثيرة. في مدينتي أسواق، أسواق جمع سوق، تجارية للتجارة يعني هل هناك سوق واحد أم سوقان قال هذا يقول لا، أسواق كثيرة بہت سارے. وفيها أيضا مطار دولي، مطار دولي انٹرنیشنل ایئرپورٹ. وميناء كبير جدا، ميناء مكان وقوف السفن یعنی بندرگاہ جہاں سمندری جہاز کھڑے ہوتے ہیں. ترسو فیہ السفن، رسا یرسو اس کا معنی اترنا، یہاں پر جو ہے نا سائڈ کنارے لگنا، اس میں سمندر کی جو کشتیاں ہیں وہ سائڈ میں لگتی ہیں وہاں. الاماکن الترفیہیہ فیہا ہی حدیقۃ الحیوانات والمتحف الوطنی والحدائق العامہ. حدائق جمع حدیقہ، العامہ عام یعنی عام پارک. انا احب مدینتی کثیرا لانها مسقط راسی، لانها مسقط یہ جو ہے میری جائے پیدائش ہے، لانها مسقط راسی. تمارین. اختر الكلمة المناسبة مما بين القوسين. طرق مدينتي ضيقة، دهاليز واسعة. اختر كلمة واحد من هذه الكلمات، يعني أنت تختار كلمة واحدة من هذه الكلمات الثلاثة. الجو في مدينتي ممطر دائما، ہمیشہ بارش. متقلب يعني يتقلب كثيرا، يعني لا يستقر على هيئة واحدة، على حالة واحدة. حار صيفا بارد شتاء يعني حار في فصل الصيف وبارد في فصل الشتاء. جبال شاهقة يعني كبيرة، بساتين كثيرة. قبیحہ وسخہ جمیلہ، قبیحہ برا، وسخہ گندہ، جمیلہ خوبصورت. املأ الفراغات یعنی یہ خالی جگہ کو آپ نے فل کرنا ہے. والثالث اجب عن الاسئلہ. هل في مدينتك محطة قطار؟ كيف الجو في مدينتك؟ كيف الطرق في مدينتك؟ هل مدينتك صناعية ام زراعية؟ یعنی کیا آپ کے شہر جو ہے وہ صناعی ہے یا زراعی؟ صناعی یعنی اعتمادها على الصناعة أم على الزراعة؟ على الزراعة. طيب مثلا مدينة كرادشي تعتمد على الصناعة، فيها مصانع كثيرة. وأما مدينة أخرى مثلا وهذه وتلك المدينة تكون مدينة زراعية يعني اعتمادها اعتماد سكانها على الزراعة. اذكر الأماكن الترفيهية في مدينتك، يعني ما هي الأماكن الترفيهية في مدينتك؟
اذكر بالتفصيل.